صباح النور البنات، صباح الخير عليكم البنات. ان شاء الله تكونوا بخير، ان شاء الله هذا الفيديو تلقاكم بخير وعلى خير. انا صبحت على النشاط والحيويه، صبحت على الماء والتسياق. راكم تعرفوا احنا البنات نحبوا تهمبير. فوالا اليوم عولت على لاكور تاعي صافي 4 ans que j'ai pas fait de changement dessus. Donc ça fait 4 ans عندي غير طبله اي 4 شاز الحمد لله. من دا كنا نخرجوا ناكلوا فيه هايتو مي با بلوس، ما كناش عندنا ان اندروا وين نروحوا نريحوا فيه كيما اللي عندهم هكذا لاكور تكون كبيره ولا عندهم ان جاردان او كوا ils peuvent se retrouver ولا rien que se reposer فيها ça fait du bien. دونك هنا كيما راكم تشوفوا في لا فيديو بديت بالنيتواياج تاع لي شيز ولا تابل باسكو جو في لي رانجي نديمونتيهم كامل ونديرهم في الكراج. عندي ان كراج و جو ستوك تو. دونك بديت نغسلهم ونشفهم و نستوكيهم في الكراج. فوالا دونك نخليكم مع لا فيديو. وانا البنات نوريكم لاكور تاعي كيفاش كانت، يعني تري سامبل، فيها حتى حاجه، فيها غير لا كابان تاع وليدي كالكو جوي لا طابل هذيك وهذوك لي شاز. دونك هنايا كنت ديجا سيقت كاع الدنيا وفحفحتها بيان كوم يلفو ورحت للحانوت شريت مون صالون دو جاردان. دونك كيما راكم تشوفوا لهنايا كنت نمونتي فيه فرانشمون facile, très facile à monter, très facile à monter وسهل، يعني n'importe quelle personne تقدر تمونتي. دونك هنا مونتيتو ونخليكم على فيديو باش تشوفوا لو ريزولتا. كيما راكم تشوفوا البنات سقمت الصالون تاعي. دونك درت كلكو بلانت شريتهم لعند ايكيا، كلكو ديكوراسيون شريتهم كلكو ماغازان. على بالكم هنايا ديسكونت هنا في فرنسا ça coûte pas très cher. Donc voilà, ça vous permet d'avoir un petit endroit où بنادم يريح فيه ويكون un peu de verdure وكامل pour s'évader شويه. ما نقولوش بلي عندنا هكذا دي جاردان كبار ولا pour s'évader ولا. donc un petit endroit وين تحسي روحك مليح هو لو برينسيبال. وهنا البنات اونفا نقدر نقول رحت سقيت نوار النوار راح سقيت نوار. جيسبر كو فوالا يسجاو لي برك باسكو انايا ما جي با لا ميم فيرت مي بون كي راح نشريهم اليوم قال لي هذاك اللي يبيع لي بلانتيتو قال لي يا با دو ميم فيرت، لازم جوست لاتونسيون. هذا مكان تهلاي فيهم تولي جور و لي بلانت تسجا وحدها، لا بلانت تسجا وحدها، يعني كما اي حاجه كي تخمي فيها وتهلاي فيها تسجالك، وحاجه اللي تخليها هكذا اليكار مسكينه تابوندونيها اي با ما تسجاش. فوالا بعد ما كملت كاع هذيك لاكور ريحت شويه، رحت درت ان غاتو تشهيتو بزاف نديرو سوفون، ما نديروش هكذا فورم كبير وكامل. مي قلت هاد الخطره نديرو سوز اون فورم تكون ان بو اوريجينال باش نعطي لكم ان بو لي زيدي هذه اللي راح تخطب ولا عندها انفيونساي كوا كو سوا، يعني جوست اون ايدي هكذاك. برك رايحين نديرو على اون فورم دو كور فينالمون. قلت ولا غنديرو على شفت في انترنت ولا نديرو على فورم اون باغ سي بلوز اوريجينال، وهكذاك او موان نتعلموا ونديرو غير جديد هكذا. وحبات كاش وحده تحبها هكذا عندها فيونساي ولا خطوبه ولا هكذا شوفه ولا كوا كو سوا تقدر دير هذاك لو غاتو. il est très original et très bon. انا جو بريفير بلا بات سابلي
دونك كيما راكم تشوفوا في لا فيديو نحتاجو 250 غرام تاع الفارينه، 125 غرام تاع الزبده و 125 غرام تاع السكر و سكر فاني. دونك نخليكم على فيديو باش تشوفوا لا بات ومن بعد نعاود نولي عندكم. نسيت ما قلت لكمش حبه بيض، نسيتها هذه في لي زانغريديون. بريف il vous faut un œuf aussi. البنات هنايا لازم لكم دو موديل، دونك تقطعوا لو بروميير موديل كيما راكم تشوفوا لهنايا. هذا سي البروميير موديل، دونك درتو في الكوشه طاب لي حتى 180 دوغري بوندون allez même pas 10 minutes un quart d'heure وطاب لي سي vite fait parce que la couche elle est un peu fine et tout. وهنايا راني ندير لو دوزيام. vous n'êtes pas obligé ديروا بات سكري، تقدروا ديروا بلا جينواز. اون فوا طيب لكم تقطعوها بهذا لومبورت بياس اللي لقيتو انا سور انترنت ودرتو بيدي نورمال، شفتو ودرتو رسمتو بيدي، يعني اللي تري فاسيل ا فير. بلي شوت تاع لا بات درت دي بياس دي بتيت بياس انديفيدويل بان نومبورت بياس هذاك تاع الدمعه يخرج خير الشباب. دونك اللي حبيت هكذا دير غير هذا الموديل خير، يخرجوا تري تري بون والصغار متحوفين. Pour la crème, درت la crème mascarpone. انا ندير بزاف la crème mascarpone parce que je trouve que c'est très léger وبنينه، ما فيهاش الكو، ما فيها ما يتقهمش ثاني. دونك pour la crème mascarpone درت 500 غرام de mascarpone fromage mascarpone ودرت à peu près même pas 200 غرام، ما كانش عندي بزاف la crème liquide و السكر غلاس. لو سكر غلاس كيما تحبوا، كاين يحبوا يكون سكري بزاف، لا كريم تكون سكري بزاف، كل واحد وكيفاش يحب. جينيرالمون كي ديري بلا جينواز مع هذاك السيرو بلس لو فروي تو لا كريم يفو اليجي شويه من السكر باش هكذا يخرج ليكيليبري، يخرج موين سكري موين لور. وحاجه ثاني اللي بريسيزيها كي ديروا لا كريم ماسكاربون يفو توجور لو بول اي لو فوي ديريه في الكونجيلاتور بوندون او موين 1 اور حتى ل 2 اور، ولا عندك هكذا الوقت ولا لا في ديريه داخل الكونجيلاتور باش هكذاك تطلع فم لا شانتيي تاعك ولا كريم تاعك تطلع فم et elle sera plus légère. Donc هنا j'ai utilisé غير شويه تاع لا كريم ليكيد، ما كانش عندي بزاف، مي تقدري تستعملي mascarpone وغير شويه لا كريم ليكيد juste pour alléger هذاك le fromage. Tu vas avoir une très bonne crème, très très délicieuse, très onctueuse, franchement à essayer.
البنات هنايا درتها او فروي، تقدروا ديروا نيمبورط كيل غو اللي حبيتو، تقدروا ديروا بلي مورينغ بلي ماكارون، ميم او بونبون اللي حبيتو ديروا ديكوريهم بالحلوى اوسي، تقدروا ديروا شوكولا افيك لي كيندر، لا ديكوراسيون سا ريست ا فو، اي كل واحد والغو تاعو، كل واحد ولو شوا تاعو. فوالا. هنا الباك تاعنا راهي واجده، ان شاء الله تكون فال كل وحده راهي تشوف لا فيديو هذه. ان شاء الله كل وحده راهي متمنيه تتزوج، ان شاء الله يا ربي يسهل لها، وان شاء الله يا ربي يرزق اي وحده رجل صالح ان شاء الله وذريه صالحه ان شاء الله يا ربي. دونك نخليكم، دونك هنا درنا لا باك، دونك نخليكم تشوفوا لي بتيت بياس انديفيدوال كيفاش ديكوريتهم.
هذه هي لا دوي اللي استعملتها باش درت هذوك لي غوز فوق لي بيس انديفيدوال. وهكذا رانا كملنا لا روسيت تاعنا. جيسبر تكون عجبتكم وجيسبر تكونوا استفدتوا من لي زيدي تاع لا ديكو تاع لا كور اللي عندها اون كور ولا ان جاردان ولا ان بالكون كوا كو سوسوا. ان شاء الله تكون عجبتكم هذا الفيديو. ما بقى لي غير نقول لكم تبقاو على خير، تهلاو في روحكم، سلام.